كيفكن؟ شو الأخبار؟ اليوم منكوشة، أنا شعري منكوش، بس هذا ال look يعني هذا هو البنت ال crazy، يعني بحب جناني، فهمتوا كيف؟ كيفكن؟ شو الأخبار؟ اشتقت لكم كثير. من الأول بدي أعطيكم إياها، يعني من الأول بدي لكم إياها. قبل ما أطلع وأفتح الكاميرا اليوم قلت عندي احتمالين، عندي خيارين: يا إما أتصنع الإيجابية وهذا الشيء سلبي بحد ذاته، أو أطلع هيك وأقول لكم إياها من الآخر إنه صار لي فترة أسبوع غايبة، مو لأنه كنت عم بجهز شيء أو عم بعمل عمل أو عم بصور فيديو أو علي ضغط أو أخذ break، no no، بس آخر فترة ضروري انتوا تفهموا هالحكي. آخر فترة كانت مو شوي صعبة، كانت كتير صعبة لإلنا كعائلة. يعني عم نمر ب يعني ما بدي أقول مصايب، بتحديات، okay، وصعبين. ف كثير انتوا عم تكتبوا وينك، سحبة علينا، سحبة علينا. الانستغرام عندي كلكم عم تعملوا تصاميم انكم عم تجوا عندي على البيت وتدقوا الباب لنزل، بس شو بدي انزلكم؟ يعني عن جد، يعني انه انا صار لي انه شو بدي اطلع احكي معكم، شو بدي لكم؟ اقعد افتح ابكي معكم، يعني ابكيكم وازعلكم ولا انكد عليكم؟ هلا اليوم قلت رح انكد عليكم لانه وصلت معي لهون، قلت خلص يعني لازم يعرفوا انا بشو عم بمر، فرح انكد عليكم. So هذا هو الجانب بال social media. يعني كنت عم بفكر اليوم انه معقول مثلا صار لي خلينا نقول 8 9 10 سنين بال social media، okay، انه معقول مثلا واحد ما بيخطر على باله انه هل كل هال 8 سنين كل يوم كان فيهم حلو؟ مستحيل. يعني في كتير ايام انه بنحاول نخبي، بس بصراحة يعني كنت عم بفكر انه انا عايشة معكم، يعني انا بصحى بصور، بنام بصور، بعمل هيك، بس احيانا في اوقات عن جد لازم انه يعني ما بقدر اطلع احكي. يعني دول ال haters والله كنت قلت لكم كل ال gossip اللي عندي، بس رح يستخدموها ضدنا. So شو رأيكم بجو البنت النكدية اليوم؟ حبيت تحكي ببطء نارين النكدة. هي أول مرة بنكد معكم على سناب؟ اي والله. عنا lunch. حاسة حالي نانسي عجرم بفيديو كليب، في حاجات تتحس وما تتقالش. غسلت وشي، عملت skin care. نكدو نكدو، يلا نكدو بسرعة، نكدو معي. إذا أنا ماني سعيدة كله رح يكون تعيس معي. لا والله بس حبيت اليوم أطلع من القوقعة اللي أنا فيها. لكن المشكلة المصايب بتلحق الواحد بدون ما يحس. مصيبة يعني، مصايب مصيبة مزعجة. بتوتر لما بصير معي مشاكل، بكره لما بصير معي مشاكل. شو بدنا نعمل؟ شو بيقولوا؟ إذا هلا أنا حاولت يعني كذب عليكم مشان ما يصير كذب، حاولت كذب عليكم. أول مرة طلعت في يعني من شي كم يوم طلعت قلت لكم ما بعرف شو كنت عاملة، نسيت حتى الكذبة. إيه بس كنت كذابة لما قلت لكم هيك، كنت كذابة، عم بكذب كنت. ف صرتوا بتعرفوا، مو بيناتنا. إيه okay هيك. وحطيت بدون هذا السناب شات فلتر، خربانة وخربانة صح؟ اصلا بشرتي حلوة، شيء وحيد حلو عم. Okay عبالي اعمل تغيير، اعمل بال beauty blender، بتعرفوا هيك انه نعمل اجواء. والله صار لي زمان ماني عاملة make up بالاسفنجة. Okay، مبسوطة غرفة شيرين هيك الإضاءة فيها ألف، ممتازة. غرفتي الإضاءة سيئة. نكدتوا؟ انبسطتوا؟ Okay، امبارح عملت ليزر، انشويت، يعني انشويت. شوفوا لسه وشي متحسس ورجلي عم بيحكوني طول الوقت، قاعدة عم بحك رجلي، بس لانه بده 3 ايام لحتى تهدى. Okay، يا الله فطوم، مشان الله فطوم، مشان الله فطوم. صار لي ساعة عم بقول لك تعبانة وزعلانة. الخاتم مو باليسار، هي ايدي اليسار محل ما بحط ساعتي، هي ايدي اليمين. فهمتوا كيف؟ بس لانه الكاميرا I think بتقلب، so يعني انتم مبين بتقلب الكاميرا. ايه حاطته باليمين. فطوم فطوم.